الحبيبات اللايقات، نضعهن بعد أن يغلي الماء غليانا جميلا ورقيقا ومشروحا شرحا وافيا وكافيا. لازم أشرح للإبريق عشان يعرف شو الخطوة الثانية. ننزله هيك وبنجيب الشايات ونقول بسم الله. سلام. السلام عليكم.